الاخوان، صباح الخير عليكم. اليوم غادي ندوي لكم على الفرانات الكهربائيه. بزاف ديال الدراري كيسولوني على الخاص على ملي كنبدلو فرانات اللور ديال اللي فيهم داك ال moteur électrique، اشنو خصنا نديرو. يعني بالنسبة للدراري اللي عندهم un appareil diagnostic. حاليا انا عندي هادي c'est un Snap-on Apollo D8. بالنسبة لهادو، l'avantage ديال هادو هو انك تيعطيوك، يعني تيقدروا يعطيوك les codes d'erreur اللي كيعطيهم السيارة ديالك، وهما كيمشيو يقلبوا في ال cloud، يعني في انترنت، باش يلقاو لك مجموعة ديال المشاكل اللي الناس لقاوهم في نفس المشكل، وكيعطيوك الحل اللي هو الاقرب، اللي يعني اللي كيتعاود فيهم بزاف. وهذا ما كان بالنسبة لي. هذا اخوان، شريت الفرانات اللور. donc ان شاء الله من بعد نبغى ندير لكم فيديو التركاب ديالهم. mais حاليا بزاف ديال الدراري خدامين في كراج تيسولوني على كيفاش نديرو نبدلوه. بالنسبة لي plaquettes semi-métalliques، يعني frein ديال اللور، هنا كتشري frein كيجي ال kit كامل، كيجيب les plaquettes هادو المضاد للحراره، وعندك la graisse ديالهم كيجي معاهم، وعندك aussi les plaques ديال اللور، سميتو les shims ولا les اللي تيكونوا بين ال plaquettes و les ديال سميتو. donc بالنسبة ليا حاليا هادو frein ديال اللور كنبدلهم، mais قبل غادي نحاول نوري لكم الطريقة اللي تنديروا باش اننا نقدروا نمشيو نبدلوهم في السيارة. اول حاجة كنمشيو لل scan. بالنسبة لهذا السكانر غادي نحاول ندير لكم ان شاء الله فيديوهات عليه باش بنادم يعرف انه اكثر كيفاش كيخدموا هاد السكانر هادو. donc حاليا عندنا فولكس فاجن تيغوان 2011 2 litres turbo TSI. donc بالنسبة ليا عندي ال frein اللور électrique. donc كندخلوا للفولكس فاجن، وديك الساعة ملي كندخلوا، بالنسبة لي انا كاين expert mode. هاد ال expert mode هذا، هاد le mode هذا تيمكننا خويا امين، هاد ال expert mode تيمكننا اننا الناس اللي عندهم، الله يحفظك اودي اخويا امين، بالنسبة للناس اللي عندهم خبره يعني في les modules، يعني بالنسبة للدري اللي قاري diagnostic سميتو، هاد le mode expert هذا كيخليك انك تدخل les modules plus profond، وعندك تبدل شي كود ولا شي حاجة، حيت غادي تخربق القضية كاملة. الاخوان الناس اللي دخلوا، اللي باقي ما دخلوش، طاقوا لي الدراري الميكانيسيانات والناس اللي عندهم مع، يعني اللي كيخدموا طلباتهم راسهم، يعني الناس اللي كيخدموا راسهم حديدهم هما راسهم، تلقاوهم اللي يعني يبانوا في la vidéo live. وان شاء الله غادي نحاول ندير فيديو اخر على القناة باش انه كلشي يقدر يستافد وكلشي يقدر انه يدخل ويشوف القضية كيفاش كدوز. donc نبداو ان شاء الله بهاد اللعيبة هادي. donc بالنسبة لل expert mode هادي، بالنسبة للدراري اللي هما expertise اللي عندهم، غنحاول ندوي بشوية باش كلشي يفهم. بالنسبة لهذا ال mode expertise، يعني هذا كيقدر انك يدخلك كاع les modules ديال الطوموبيل، يعني بال profond ديالهم. اما الا كنت ما عندكش مزيان مع سميتو، كتختار عندك européen، عندك الطوموبيلات اللي هما طالعين من الاوروب، يعني من l'Euro، من l'Europe، وعندك الطوموبيلات اللي هما مصنوعين لامريكا الشمالية ولا لامريكا في صفة عامه، يعني US، يعني USA، و européen ديال ال européen. donc حنا غادي نمشيو على ال USA حيت هذه تصنعات في Europe mais مصنوعة الخصائص ديال اوروبا. donc عندي من 2017، انا عندي 2011، وكنهبطوا نقلبوا على 2011. خويا منعم، الله يحفظك اخويا. 2011 كندخلوا، و normalement تعطيك automatic ID. automatic ID هو ال numéro de série ديال الطوموبيل. الا ما بغيتيش automatic ID، كتدخل ال manuel، كتدخل ال numéro de série بيدك، يعني كذاك ال numéro de série ديال الطوموبيل. وملي كتدخل، يعني هذا بالنسبة لي انا كي automatiquement غادي يمشي يقرا لي ال numéro de série، وغادي يعطيني يعني ال numéro de série، voilà، ال numéro ديال ال série ديال الطوموبيل و l'identification ديالها. donc عندي 2011 تيغوان، موتور 2 لتر TFSI، normalement ماشي TFSI mais juste TSI CCTA، هذا هو الكود ديال هاد الطوموبيلات هادو من 2009 حتى 2000 حتى 2000 تقريبا 2014 ونص. donc c'est même code، الا غلط تقدر نغلط 2015، على حساب الدولة فين كاين. donc حنا عندنا تقريبا هذا هو le code ديال هاد les moteurs هادو. الصراحة هاد الموتور هادو مزيانين، mais frein ملي كيخسروا كتوصل ل 120 الف كيلومتر، 150 الف كيلومتر، كيوليو فيهم مشاكل بزاف، les balanceurs، ال pompe à l'huile، كيولي في عندك البوله ديال الزيت كتشعل. donc فيهم مشاكل بزاف، mais ما عليناش. بالنسبة لي انا كندير تبدا الزيت على 8000 كيلومتر، ما عندي فيه حتى مشكل، وديما تندردك عليه. mais حاليا هذه طوموبيله المدام، انا كناخذها مرة مره، mais انا حاليا باقي ما شريتش الطوموبيل حيت باقي تنقلب على اللؤلؤه اللي باغي نشريها، يعني soit Audi S4 اللي بانت ليا مزيانه، S3 كتبان ليا شوية ماشي حتى، يعني الصراحة كتبان لي يعني بحال جيتا ولاو داروا نفس ال design. المهم نرجعوا لموضوعنا الان. الدراري ال partage الاخوة الله يسهل باش الدراري يستافدوا معنا. donc كندخلوا الموديل ديالنا. donc هنا ملي كندخلوا كيبان لكم la liste ديال les data. donc خصني نحيد الفلاش حيت كيبان لي هادشي. الدراري كيبان لكم مزيان la vidéo؟ كتبان لكم مزيان؟ donc كندخلوا كنمشيو هنا الا بغينا نقراو les codes، هنا الا بغينا نمسحوا les codes كاملين. engine management، هنا هادي ديال الموتور، كتشوف ال moteur، les injecteurs وكلشي كتشوفو. transmission حتى هي كتشوف كاع الخصائص ديال ال transmission. la break électrique، donc هادي عندك فيها. جوج ديال les modules ديال ال braque électrique. عندك حيت هادو كيصلاح لدوك ملي كتفراني كيوقف الطوموبيل، فيها auto hold، فعندك auto hold وعندك les freins électriques. donc بالنسبة ليا حاليا غادي نمشي l'option الثانية اللي فيها. donc كيبان لكم les airbags، steering wheel électronique. بالنسبة لي واحد اللي دار accident ولا شي واحد اللي دار l'alignement، يعني دار l'adaptation ديال الطوموبيل، كتعاود دير l'alignement، كدير alignement من ال steering angle sensor. حتى فين غادي داخل قصدت كنت تدخل instrument cluster diagnostic، يعني all wheel drive. بالنسبة للناس اللي عندهم مشاكل ديال الهالدكس، كتدخل باش تشوف les codes ديال الهالدكس وتشوف les paramètres ديالو باش تقاد الستون ديالو هو هذا. donc بالنسبة للبيبان، steering assistant، يعني هادو بالنسبة اللي عندهم كيبلاصيو راسهم سميتو comfort system. هذا comfort system كتدخل لي باش تبدل les paramètres، تحل الجيجان بوحدهم، تسدهم وداك الشيء. donc هادو خصائص بوحدهم. électronique centrale، ديك هادي عاوتاني الخصائص ديال les options اللي هما مخبيين، تقدر تاكتيفيهم بالسكانر ولا بال VCDS، يعني حاجه. donc غنمشيو لل parking brake، يعني parking brake هما ال parking brake ب l'anglais هو frein à main، يعني هو frein à main بالدارجة ديالنا حنايا، حيت الفرونسي الاخوان ما كايناش هنا، تقريبا كان كلشي ب l'anglais. donc parking brake، كندخل ال parking brake عندنا، وديك الساعة تيقول لك واش الساروت كاينه on. donc الساروت on. donc تندخلو كيبان لك كتمشي تقدر تقرا les codes. donc يعني قال لك ها انت هذا تيقول لك، قال لك ما تبدلش ال pièce، ما تبدلش ال pièce، يعني ال message هو ما تبدلش ال pièce الا كانت بالنسبة الا كان عندك des codes، حيت يقدروا ديك les codes هادو يكونوا des codes، يعني des codes ديال l'erreur، تكون غليسيتي ولا شي حاجه، كتبدلوا les codes ديالهم. donc بالنسبه باش تحيد la communication كدير stop communication باش تعرف ال numéro ديال البياسه ديال ال module. الله يحفظك اخويا الحسن، ال numéro ديال البياسه ديال ال module، كتدخل باش تعطيك ال numéro ديال البياسه. وهنا data menu، وحنا كندخلوا ال functional and test، وهنايا عندك l'actuateur test، يعني تقدر تخدم كل frein بوحدو. mais حنا خصنا نمشيو ل spécial fonction و parking brakes test، يعني كدير test باش تشوف واش كيتسدو ولا ما كيتسدوش. donc ال frein اللورا هو تسد او ترجع لراسو، يعني كتشوف واش خدام ولا ما خدامش. pour les handbrakes كنديرو la pousse et le repousse des pistons de frein. خويا بالنسبه لل handbrake اللي عندهم électrique، عندك جوج ديال les options، soit كديرهم بالسكانر، يعني كيكون عندك سكانر بحال دير option انك كتمشي كتبدلهم بال scanner، sinon كتاخذ 12 فولت كتخشيها في دوك جوج خيوطه. الا شتي الفيديو اللي درت في la chaîne YouTube راه غادي يبان لك، يعني كتشوف كتاخذ 12 فولت، حيت هو داير بحال شنو، يعني كتبدل la polarité وكتقدر ترجعو اللور ترجعو لقدام. mais حاول رد البال، حيت ملي كترجعو اللور البيستون ما كيرجعش معاه، ملي كيرجع الموتور بوحدو من خاصك تتبعو البيستون بالساروت وترجعو. بالنسبة لهذا حتى هو نفس الشيء، يعني هو كيرجع لك الموتور، يعني كيرجع لك الموتور اللور. donc test، كدير test كتشوف واش خدام ولا ما خدامش. donc هذا شنو كيدير؟ كيمشي كيخدم لنا الموتور اللور، كيدير frein à main وكيحيدو راسو، وتيقول لك يعني test complet. الا كان des erreurs راه قال لك راه كاين erreur ولا ما كاينش erreur. بالنسبة لل option اللي كندوي لكم عليها هي هذا rear brake pad replacement procedure، يعني هادو les plaquettes، لا الى بدلتي les plaquettes ديال اللور، la procédure اللي دير هي هادي. يعني انا حاليا عندي les plaquettes هنايا باقي ما مبدلهم، mais باغي نوريها للدراري يعني la procédure كيفاش يعني يدخلوا ب les scanners انهم يحاولوا يبدلوا les freins ديالهم. bon بالنسبة لاي خطره كدير سميتو كيقول لك تاكد ان la clé on، و يعني حاول انك دير la clé on وتشوف ال cycle ديال les brakes عندك، كدير continue، يعني تقدر تشوف، يعني هو كيقول لك انا خصك تشوف الكتاب ديال الصيانة ديال الطوموبيل ديالك اللي ديال الفولكس فاجن. ملي كدير continue انت كدير open caliper، يعني les calipers هما هو داك السيلاندر، يعني ال master ال cylindre ديال الفرانات، هو البيستونات. يعني open caliper او close caliper، يعني open هو حل caliper او close caliper هي كي تسد ال caliper او كيفاش تخرج من داك المنيو. يعني open caliper ملي كنوركو عليه كي تسمعوا اللور، انا غادي نحاول نهبط وغادي نحاول نسمعوه كاملين. كتسمعوا اللور، donc راه هو ال caliper تحل على حدو، يعني كيقول لك راه يعني ملي كدير la procédure كتسنى 30 ثانية باش يرجع اللور. و يعني لا park brake motor are not، كما كتسالي la procédure، كما تيقول كما كتسالي la procédure راه هو تيحل ال caliper على حدو. تتسنى 30 ثانية باش يعني باش انه يتاكد انه مشى le point final ديالو، حيت normalement عندهم le point final المحلول كامل ولا مسدود كامل. donc هو يعني ملي كدير le point ديال المحلول كامل كتخرج ال caliper ديالك، كتفيسي، كيرجع اللور، تبدل الفرانات، ترجع الفرانات الجداد ديالك باش تقدر انك تدخلهم. وعاوتاني من تما كاينه راه تيرجع عاوتاني، يعني عاوتاني ملي كتسالي كتعاود دير ال lock، يعني كتعاود ترجع كترجع. donc 30 ثانية سالات كدير continue. او بالنسبة ملي كتكمل الخدمة ديالك، يعني كتمشي كتبدل الفرانات عندك حيت دابا محلول، كترجع كدير close caliper او غادي نسمعوه، ها هو غادي يراجع بلاصتو بشوية. donc كتسمع الموتور انه كيرجع البيستون لبلاصتو، كنتسناو 30 ثانية باش عاوتاني يرجع بلاصتو. و normalement سالينا، يعني هذا ما كان. يعني دابا راه رجع بلاصتو، و la calibration راه كدار ملي ها انت la calibration كدار. donc نقدروا نخرجوا من هنايا معليش. donc frein تبدلو. بالنسبة ملي كتبدل ال frein ديالك كتشوف les codes ديالك واش عندك شي كود ولا ما عندكش. donc الا عندك شي كود راه غادي يبان لك هنا. donc ما عندك حتى code، donc c'est bon. الا كان شي كود يعني راه شي موتور عندك ما كيتسدش كامل ولا موتور ما كيتحلش كامل. ونرجعوا الاخر اللي وريتكم في الاول ديال les freins. donc باش تخرج خصك دير باش تمسح les codes اللي كانوا يعني les codes détectés اللي كانوا يعني سميتو اللي كانوا engine brake. donc كنرجعوا للفرانات électriques. بالنسبة لهاد ال frein électrique، هاد le module هذا يعني بالنسبة حيت عندنا module هنا، كان واحد le module هنا اللي في la switch même، هو يعني بالنسبة لهادي خص الطوموبيل ما تفوت 19 كيلومتر باش انه يكون خدام. يعني بالاخر كتحتاج انك دير test، وملي تكون بالطوموبيل تكون غادية. donc كتدخل ال basic setting voilà. donc تقدر تبدل les values، تقدر désactiver les freins électriques. كتشوف ال reset ديال TPMS. mais حنا عندنا هنايا عندنا واحد ال bouton هنا اللي كيديروا راسو، يعني ما تحتاجش انك تديرو. عندك هذا ال bouton كتبقى تورك على ال frein تورك عليه باش هو يدير reset. sinon الا عندك سكانر كدير راس السكانر من هنايا. steering angle calibration، يعني هذه ملي كدير l'alignement ولا كتبدل شي تاير ولا شي حاجة كتقدر انك تمشي تبدلو. بالنسبة لكاع les options اللي هما مع ال freinage وبالنسبة لل steering راه تيكون يعني تقدر تدخل لهم بالسكانر وديرهم. يلا الخوت طلع ليا فراسكم، نهاركم مبروك. وان شاء الله ملي غادي نبدل الفرانات غادي نحاول ندير la procédure و comme ça كلشي يقدر انه يستافد من الطريقة ديال كيفاش كيخدموا، وما يبقاش يديروا اغلاط انهم يعني يبدا يدور في سميتو باش يفرع les cylindres ديال ال frein ديالو. يلا الخوت نتمنى ان كل بنادم يستافد، بارطاجيو باش بنادم يستافد معكم. وهذا ما كان، واللي عنده سؤال ولا شي حاجة حطوا في les commentaires ان شاء الله غادي نجاوبوا عليه. وهذا ما كان.